السلام عليكم، رضوان أحمد يحييكم في موضوع جديد وفيديو مختلف. سنحكي لكم اليوم قصة تاجر يمني كان هو الضامن لدى الإمام يحيى حميد الدين على صفقة لشراء 10,000 بندقية من ألمانيا أيام زعامة أدولف هتلر، وكيف أن هذا التاجر اليمني الذي سافر إلى ألمانيا دون أن يتمكن من إنجاز تلك الصفقة بسبب تلاعب الطرف الآخر، وكيف راسل كل الجهات الرسمية هناك في برلين حتى وصل إلى هتلر نفسه. قصة مثيرة وشائكة تدخلت فيها عدة جهات ألمانية، ابتداء من الشركة مرورا بالخارجية وبالشرطة السرية وصولا لهتلر ومكتبه، فابقوا معنا. كان هتلر زعيم ألمانيا النازية يستعد لاجتياح أوروبا تمهيدا للسيطرة على العالم وفقا لمخطط أحلامه، في الوقت الذي كان مكتبه في برلين يتلقى وابلا من رسائل الصداقة والإعجاب والتظلم من رجل أعمال يمني يدعى عمر سليمان المزجاجي. كان المزجاجي وولده أحمد يمتلكان شركة تجارية في الحديدة، وكان على علاقة بالإمام يحيى، يقدمان له خدمات تجارية في مجال استيراد السلاح من أوروبا. بدأت القصة سنة 1937 عندما زار اليمن رجل ألماني يدعى هيرمن كيرنس في رحلة تجارية لصالح شركات الأسلحة الألمانية. بالبلد كذا كان دلال أسلحة ويبحث عن مشترين، وفي ذلك العام وبالنيابة عن شركة أوجست ميزا الألمانية وقع هيرمن كيرنس مع مقربين من الإمام يحيى صفقة لشراء 10,000 بندقية مع ملحقاتها من أحزمة وذخيرة بقيمة 60,000 جنيه استرليني. استلم كيرنس 25% من قيمة الصفقة مقدما، أي بحدود 15,000 جنيه، ثم غادر هذا الألماني إلى ألمانيا وبرفقته أحمد ابن التاجر اليمني عمر سليمان المزجاجي. هناك في ألمانيا تحولت هذه الصفقة إلى قصة طويلة معقدة وثقت تفاصيلها المراسلات والتقارير المحفوظة في أرشيف الخارجية الألمانية، والتي قام الدكتور أحمد قائد الصائدي في ثمانينات القرن الماضي بالتنقيب عنها وترجمتها وعرضها في دراسة مهمة بعنوان العلاقات اليمنية الألمانية بين عامي 1927 و 1940. اللي حصل أن الجانب الألماني رفض تنفيذ الصفقة بحجة أن السعر الذي نصت عليه الاتفاقية غير عادل ويكلف الشركة خسارة لا تستطيع تحملها. تولى التاجر اليمني المزجاجي متابعة القضية عند الألمان بحكم أنه كان الضامن لدى الإمام يحيى والجانب اليمني. سافر إلى ألمانيا ولم يترك بابا هناك إلا وطرقه، كتب عددا كبيرا من الرسائل إلى مسؤولي الشركة وإلى وزير الخارجية الألماني وهيئة التجارة الخارجية في برلين ومسؤولين ودبلوماسيين ألمان آخرين. لم يكتفي بذلك، بل راح يكتب رسائل إلى المستشار الألماني أدولف هتلر، وقد اختار لرسائله إلى هتلر لغة من النوع الذي يتناسب مع ما هو شائع في ذلك الوقت عن شخصية هتلر وشعوره بالعظمة وبالتفوق. كان يركز في رسائله على الإشادة بالسلاح الألماني ويعبر عن أمله في عدالة هتلر المشهور بعدالته في الشرق والغرب حسب تعبيره، بل أنه في إحدى رسائله حاول إغرائه بالقول بأن اليمن سيشتري الكثير من السلاح فيما لو تم معالجة التعثر في إتمام هذه الصفقة. كانت الحكومة الألمانية قد تنصلت عن مسؤوليتها بشأن ما قطعه هيرمن كيرنس من التزام، وشركة أوجست مينزا الألمانية من جانبها أنكرت تفويض هذا الهيرمن لعقد صفقة كهذه باسمها. وأشار الصايدي في كتابه لبعض الرسائل في أرشيف الخارجية مرسلة من الشرطة السرية الألمانية تؤكد إيقاف هيرمن كيرنس واعتقاله والتحقيق معه. أما المزجاجي فقد تمسك في رسائله بأن هيرمن كيرنس كان يحمل تفويضا من شركة أوجست مينزا الألمانية وتأكيدا رسميا من الخارجية الألمانية. وكانت الخارجية الألمانية في بداية الأمر قد أكدت ما قاله المزجاجي، لكنها فيما بعد تراجعت وأنكرت. في إحدى رسائله إلى هتلر يقول المزجاجي أن هيرمن كيرنس اقترض منه أيضا في الحديدة 42 جنيها وتعهد بإرجاع المبلغ حال وصولهم إلى برلين.
مكتب هتلر أحال إحدى رسائل المزجاجي إلى وزارة الخارجية لمعالجة الموضوع، وفي رسالة أخرى للمزجاجي ينخفض طموحه فيطالب فقط من هتلر أن يتدخل لدى الشركة لإعادة المبلغ الذي تم دفعه من قيمة الصفقة، وإلزام كرينس بتسديد 42 جنيها التي افترضها منه في الحديدة. وفي الأخير بحسب كتاب الصايدي فالمزجاجي تلقى ردا مكتوبا من هتلر، وتمت دعوته لحضور احتفالات مايو 1937 في برلين، والتي حضرها هتلر. وعبر المزجاجي في رسالة بعثها لهتلر عن سعادته بمشاهدة القائد حسب تعبيره. المهم الصفقة لم تتم، وانتهى الأمر على الأرجح إلى تسوية تقضي بإعادة المبلغ المدفوع والتعويض عن الخسائر. استمر المزجاجي في نشاطه الخاص بتجارة الأسلحة، ولم يتراجع عن الولاء للصناعة الألمانية والترويج لها في بلاده، مستفيدا من تعاطف ولي العهد أحمد حميد الدين مع ألمانيا في الحرب الكبرى. ليس هناك تفاصيل إضافية عن مصير هذا التاجر، والمهم أن اليمن في تلك الفترة كان سوقا تتنافس عليه شركات الأسلحة الألمانية والبلجيكية والفرنسية، واشتهرت حينها بنادق الموزر والجرمل وبنادق الزاكي نسبة إلى تاجر السلاح السوري زكي كرام.